السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بغيت نقدم لكم طريقة كيفاش تعملوا البوافرون فارسي. فوالا تقدروا تعملوا اي نوع تاع الفلفل فارسي. هنايا تحتاجوا كما فلفل كحل، تحتاجوا بصلة، تحتاجوا شوية تاع معدنوس، تحتاجوا هنايا بولي مرحي ولا فيونداشي كما حبيتو، تحتاجوا شوية تاع الرز كما راكم تشوفوا هنايا. تقطعوا البصلة تاعكم، لازم تكون عندكم تقطعوها رقيقة. نغلطي تقطعوها رقيقة مليح مليح، باسكو في الحشو دايما كي نديرو فارسي حاجة دايما سيمي يكون البصل تاعنا رقيق مليح، رقيق مليح ولا موين فوالا، ولا مرحي. الوغ هنايا نوجدوا البصل تاعنا. هي طريقة سهلة توت فاصون، ماشي حاجة اللي تدي الوقت، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم، وما تنسوش تلايكي ولا عجبتكم. هنايا كيما راكم تشوفوا حنقيو الفلفل تاعنا. انا توجور الفلفل تاعنا تشوفيه من التحت باسكو دي فوا فوالا ما يقعدش. الوغ راح فوالا تسقميه من التحت باش يشد لك لا فورم يقعد هكا. انا كي شريتهمش ما خيرتهمش، شريتهم جاو في 3 في ساشي، سي بور سا ما خيرتش لا ميم واحد الحجم فوالا. هنا كيما راكي تشوفي تقطعيه من الفوق واحد انفيرون 1 سنتيمتر، باش من بعد راح نغلقوه كيما الطريقه كيما راكي تشوفي، باسكو من بعد راح نغلقوه نفس الطريقه. راح دائما نشوفوا الا تقعد نورمال فوالا، نقصوا لها شويه و الفو ما تفتحيهاش من تحت. انا راني فتحتها شويه فوالا، ما جي با في اتونسيون. هنا دايما تخلي 1 سنتيمتر، بريسك 1 سنتيمتر باش تقدروا تنغلقوها. ومن بعد نجيو نقيوها نحيولها كامل البيض هذا كيما راكي تشوفي هنايا، نحيولها كامل البيض هذا بالعقل ولا نسيو كيفاش ما نكسروهاش. فوالا هنايا نسيو نحيولها نقيوها بيان، من بعد نغسلوهم. فوالا هنا سي لا ميم شوز كيما راكي تشوفي هنايا راني هيت المول تاعي هنايا فاش نديرهم في المول اللي يجوا فيه. تفاصون مادام ما تسقميهم هكا من تحت ما يتحركوش. الوغ ديري مول كبير ولا صغير سي لا ميم شوز. فوالا شوفي هنايا كيفاه فوالا. انا كيما قلت لكم دائما 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر هنايا. اي فوالا هذيك كيما راكي تشوفي هكا فوالا. دوكا ندوزو لا فارس تاعنا. شوفوا لا فارس تاعنا كيفاش تجي الحشو تاعنا كيفاش نديروها. هي ماشي طريقة واعرة، وكل واحد كيفاش المقادير اللي يحب يدير. انا كاين حاجات اللي ما درتهمش كم الفرماج ما درتوش باسكو ما ياكلوش في الدار الفرماج. الوغ كل واحد يدير حسب العائلة تاعو كيفاش ياكلو. فوالا ماشي شرط فوالا ديري لا ميم شوز. كوم انايا درت البولي، درت تاع البولي ودرت على فيونداشي كما راكي تشوفي. خلطت باسكو ما ياكلوش البولي، ما ياكلوش لا فيونداشي لا فيوند. كاين في العائله تاعي اللي ما ياكلوش لا فيوند. الوغ درت هنايا زوج تاع لا فيوند، ودرت وحده تاع البولي اللي ياكل بولي. فوالا انا توجور كيما تعرفوا دائما كاين في العائله كل واحد وكيفاش ياكل، كل واحد واش يحب ياكل فوالا. الوغ سي نلقاو توجور الحل، نلقاو توجور الحل فوالا. لو ميم طون ما نطيبوش بزاف. فوالا انا كيما راكي تشوفي هيك اللحم تاعنا لا فيونداشي تاعنا ضفنا له فلفل الكحل كمون و الرز تاعنا و شويه تاع الرز.
و اسمه هنايا كيفاش يقولوا هذا، سي با لو بيرسيل، سي لو كورياندر، فوالا الكورياندر. حشيش مقطفة. فوالا. فوالا هنايا نخلطوه شويه تاع الملح، نخلطوه كامل بالعقل. فوالا كيما راكي تشوفي، بعد ما خلطناه مليح كامل، خلطنا الرز هذاك مع لا فيونداشي. دوكا نجيو لا ميم شوز مع لا ميم شوز. هنا كيما راكي تشوفي دركا، ندير لا ميم شوز كيما لا فيونداشي. هنا عندي البولي تاعي، البولي تاعي هنايا رحيتو. فوالا ما رحيتوش مليح باسكو البولي كي ترحيه مليح راح يجيك يابس. الوغ جوست قولي كسرتو برك، جي كوبيتو من بعد جوزتو اون فوا في الميكسور كوم سا، جوزتو اون فوا، طحنتو اون فوا. و فوالا كيما راكي تشوفي باش ما يجينيش فوالا يابس. هنا فوالا رانا هينا غسلنا كامل الفلفل تاعنا. دوكا راح نعمرو الفلفل تاعنا ونديروا له لاصوص تاعو ويطيب. ماشي ما يديركمش وقت بزاف، وحاجه خفيفه فوالا حاجه خفيفه سهله، ما تديش الوقت. ولي ليغوم فوالا مليح للصحه. نسيو كيفاش نديروا الماكسيموم نطيبوا نديروا لي ليغوم، نحضروا لي ليغوم في رمضان. فوالا. فوالا نسيو نقصوا شويه من العجين وشويه من الحاجات، فوالا الحاجات دسمه. فوالا كيما راكي تشوفي هكا. دوكا راح نعمرهم كامل. فوالا انا جاني اللحم نتاعي هنا سوا بقات لي وحده، راح ندير لها البولي اللي ياكل البولي. فوالا. وهنا درت معاها، تقدري تحطي مع هذا لا غوسيت تحطي معاها بوم دو تير. انا درت معاها بوم دو تير في الفور، ومن بعد نوري لكم الطريقه كيفاه. طريقه شابه و لذيذه، وتشوفوها وبعد تشوفوها ورجعوا لي بخبر. وماذا بكم تكومونتيو، واللي يحب يوصلوا كل جديد ديروا لي ابوني. نتمنى ان شاء الله ديروا لي ابوني. وكي تعجبكم حاجه لايكيو، كوم توجور دائما نقول لكم، تعجبكم حاجه لايكيو، ولا كي ما تعجبكمش حاجه تقدروا تقولوا لي، تقدروا تقولوا لي. فوالا. هنا فوالا هذه عمرتها بالدجاج. فوالا. وهنا تقدري تستعملي كل انواع تاع الفلفل. هنا فلفل حلو، تقدري تستعملي كل الانواع اللي حبيتي. انا كاين دي فوا نستعمل نوع الاخر الطويل. فوالا. هنا دوك راح نحضروا لاصوص تاعنا كيما راكم تشوفوا عمرناهم. فوالا هنايا عمرناهم وحطيناهم. درك راح نديروا لاصوص، نديروا صوص خفيفه. وهنا تقدروا كي تعمروهم تقدروا تزيدوا لهم فروماج غابي، ولا الفروماج اللي تحبوا. نوع تاع الفروماج اللي تحبوا تقدروا تشروه رابي، تقدروا ترابيوه في الدار، تربيوه في الدار. كوم انا ما ياكلوش الفروماج، الوغ ما درتش الفروماج، درت جوست لي ليغوم مع شويه تاع اللحم شويه تاع الرز. فوالا. انا هنا ما يحبوش ياكلوا لي الفرomاج في الماكله. بارفوا وين ندير غاطا، بارفوا وين ياكلوها افيك الفرomاج. هنا فوالا قطعنا البصله تاعنا رقيقه، نزيدوا لها الزيت، نزيد لها زوج حتى 3 كويير كبار تاع الزيت. انا درت زيت الزيتون هنا، تقدري تضيفي زيت واحده اخرى ولا دو بور ولا. فوالا. هنايا ديري معدنوس تاعنا. هنا نزيد لها لي طوماط يعني باش تجينا حلوه. هنا لي طوماط تاعنا. فوالا انا نستعمل كيما قلت لكم هذو اكرازي، هذوك نستعملهم جوست لا سالاد باسكو ماشي وقتهم دركا. فوالا. وكاين هذه اكرازي سي لا ميم شوز، هذه تقدروا تحضروها في الدار. هذه انا نشريها هنا، نشري كل كاليتي منها.
كي يكون ماشي وقتها، كي يكون وقتها انا نشريها ونقيها في الدار ونحضر بها لي صوص تاعي. تقدروا ثاني تخدموها في الدار، تقدروا فوالا طيبوها، تتفوروها وتهرسوها، فوالا تقطعوها كامل تهرسوها وديروا لها فوالا تكونجليوها. كي اللي يديروا لها التوابل، كي اللي يديروا لها التوابل ويكونجليوها يهيوها لرمضان ولا المناسبات، ولا كي يجوز على وقتها باغ اكزومبل موا سبتمبر، ولا كي يجوز وقت لي طوماط نسحقوا دائما لي طوماط نلقاوها وجده. فوالا باسكو ديجا لي طوماط سي با تاع وقتهم، سا سيغ ريان، ما عندهمش لو غو في لي بلا، ولا ما عندهمش اوكين غو وزاد غاليه. فوالا كما راك تشوفي هاوليك، هايليك لاصوص تاعنا. هنا تقدري تزيدي لها الزيت، تزيدي لها شويه تاع الزيت. فوالا كما راكي تشوفي هنا، كما راكي تشوفي هنايا حطيت البصل، و فوالا حطيت البصل هنايا، حطيت هنايا معدنوس كما راك تشوفي، فلفل الكحل، طوماطيش وشويه تاع كومان. فوالا والزيت بيان سور درت انا زيت زيتون. فوالا هنايا راح نديرو كامل على البوافغ تاعنا باش يجينا حلو مع لي طوماط هذوك. فوالا هنا كيما راكي تشوفي هادو النوع تاع لي بوافغ هادو ماشي قاصحين، ميم فوالا ديري لهم طوماط قد ما ديري طوماط ماشي قاصحه الماكله تاعهم. وهي ليك النتيجه، ديروها ديريها في الفور، تشعلي لها 180 دوغري. وهذه هي النتيجه، ونتمنى ان شاء الله لا غوسيت تاعي عجبتكم ان شاء الله. وما تنسوش تكومونتيو، وصحه فطوركم ان شاء الله، صحه رمضانكم.